منطقة جبال النوبة في حزام السافانا الغنية، حيث الثروة الحيوانية والنباتية الزاخرة، وحيث تعيش أكثر من 50 قبيلة موزعة بين حوالي 99 جبلا، تكاد تكون كل واحدة منها مستقلة عن الأخرى، تجتمع في 10 مجموعات قبلية. وفي مناطق الجبال، جبال النوبة، فإن حركة المجتمع منفتحة ومتداخلة، وبمرور الزمان بدأت الفوارق القبلية في الذوبان، وأصبحت القبائل النوبية والقبائل العربية تتحالف وتتعاون، يرعون أبقارهم سويا ويستريحون سويا بلعبة المصارعة التي يحبونها. التنشئة الاجتماعية للفرد في كل مناحي السودان قائمة لتحقيق 3 أنواع من البطولات، وقد تجتمع 3 في شخص واحد. أولا البطولة الدينية، وتبدأ بمرحلة خلوة القرآن الكريم، ثم يتدرج الناشئ شيئا فشيئا في جانب العلوم الدينية، أو يصبح ابنا للكدور. إنهم يصفقون للبطل، للمصارع مثل بطلنا هذا حجار أبجاكوما، أحد أشهر مصارعي الدلنج. فقد تأقلم سكان جبال النوبة مع بيئتهم الجبلية حتى استطاعوا أن يعيشوا خلالها جيلا بعد جيل. الجبال فسر قبيلا ما بيشار صراف يلقى سارة في الويلان. الجبال فسر قبيلا ما بيشار صراف يلقى سارة في الويلان. الجبال فسر قبيلا ما بيشار صراف يلقى سارة في الويلان. وللمصارعة أبطال كثر. فهذا هو مصارعنا بطل الدلنج المشهور أبجاكوما. نمر الجبال فرس القبيلة ما بيشار صراف يا الجسارة في الميلاد. نمر الجبال فرس القبيلة ما بيشار صراف يا نزال صعب جمر للفرسان، نزال صعب جمر للفرسان، لما يقطع فوق الفريق سلطان. نمر الجبال فرس القبيلة ما بيشار صراف يا الجسارة في الميدان. نمر الجبال فرس القبيلة ما بيشار صراف يا في اليوم المحدد للصراع تجري ترتيبات معلومة وباهتمام شديد من كل أفراد الأسرة لتجهيز الرجل المصارع الذي سيصارع باسم أسرته وأهله.
ثم يخرج من بيته مليئا بكل الفخر والاعتزاز، محاطا بالمهابة والإجلال، قويا كالنسور المقاتلة. يرتحل أهل الدلنج إلى ميدان المطار زرافات ووحدانا. يرتحل أهل الدلنج. ها هم، كل المدينة أتت والقرى المجاورة، كبارا وصغارا، نساء ورجالا من كل القبائل والبطون والفروع، وحدة وطنية يجسدها هذا الصراع، هذه الرياضة السودانية الأصيلة. ويبدأ الصراع في الدلنج. الصراع ارتبط بجبال النوبة، وارتبطت جبال النوبة بلعبة المصارعة كاستراحة بعد موسم الخريف. هنا الدلنج، فقد حان دور البطل حجار أبجاكوما.